الراية مغربيه. ها وليدي. المايسترو صافي طحكاو. السيد كان باغي يرجعني مشاوي. نقدم لكم راسي، انا اول قرد مغربي سميتي كيكو المغربي. كنتمنى نكون عند حسن ظنكم، وكيشرفني تكون هذه القناة عائلية ومزيانه. شتو هادشي؟ هذا هو المغرب. الدراري الصغار هنا فنانة ديال بصح. هاد الكاسكيطه اللي على راسي ماشي غير توب، هادي هي الروح، كنحس براسي واحد منهم. خوتي بغيتكم تشوفوا معايا هاد الناس الشوافريه ديال الطاكسيات. رجال بصح. النهار كامل وهما كيدوروا في الشوارع، وهما كيبقاو هنا شادين الطرق. كل دوره ديال الرويضه هي قصة ديال الكفاح وديال الصبر. الله يعاون كل واحد فيهم. شفتوا هاد الروينه؟ واجهه جديدة مراكش، ولكن كيفاش غادي ندير؟ خاصني نلقى شي حل. صف طويل والتذكره صعيبة، ولكن ماشي على كيكو. لقيت لكم الحل، تبعوني. واو على ضو، كنت في صندوق مظلم ودابا انا وسط والو. شوف المغرب كبير بصح. مراكش واخيرا وصلت. شوفوا هذا اللون، هاد الشمس ماشي بحال اي بلاصة شفتها قبل. الريحة ديال المدينة بوحدها قصة. جامع الفنه. انا جاي. مراكش الحمراء ماشي غير سميه، بصح كلشي حمر هنا. كنحس بالنشاط في الجو. الوجهة جامع الفنه. وهو يجبد السيف ديالو كيلمع بحال البرق، وقال ليه اليوم يا انا يا انت في هاد الدنيا، وبداو يدوروا بحال جوج دياب. فهمتي القصة ياك؟ القلب كيفهم الحكاية وخا اللسان ما يهضرش. سير الله يرضي عليك. وقيله كان غادي يذبحني. هادشي كيخلع. سير راني كنطرطر كامل بالهضره بالض. خفت بالخلعه والجرا. داك السيد كان باغي يرجعني مشاوي، ولكن شوف فين جابني الله. يا سلام، هاد البلاصة كترد الروح. كتشوف هاد الخدمة ماشي غير الدين خدامه، هذه خدمة ديال الصبر وديال الخاطر. ويلي ماشي سهلة هاد الخدمة ديال الخاطر. ها هو. خوتي شوفوا السوق كيفاش تبدل. الصباح كان عامر بالصداع، ودابا فيه واحد السكات زوين مع هاد الضو ديال الغروب. واسمعوا معايا، الريحة ديال الماكلة والنشاط بدا كيوصل. جامع الفنه بدات كتشعل. هاد الليلة باينة غادي تكون الريحة ديال الشوا كتحمق، والصداع ديال الفرحة في كل قنت. هذه هي مراكش ديال بصح. ما عرفت منين نبدا. شوفوا هاد السيد فين شادني، بغى يوكلني الببوش بزز. انا العشرة ديالي غير مع البنان. والخوت ما عنديش مع الماكلة ديال الببوش، ولكن عندي مع اللعب. مالو ماشي كائن حي حتى هو. حصلت، شافني دابا بغى يصدق موكلني هاد الشيء. واحد قوة الروح. مشيت فيها. سخفت، عطيتها لرجلي ما عقلتش على راسي. السيد كان غادي يصدق داير لي ديك الحشرة في فمي بزز. هاد اللحن خاصني نعرف منين جاي. ما فهمتش هاد الموسيقى باش كتهضر، ولكن حسيت بها دخلات نيشان للقلب، بحال الا كتعاود على شي حاجة قديمة وزوينه. واخيرا هذا هو قلب مراكش النابض. شوفوا هذا العالم، ما نقدرش نوصف هذا الشيء. والخوت رجعت للروينه. ديك الموسيقى كانت بحال شي حلمه هادئة، ولكن هاد البلاصة هي فايقه بصح. شوفوا هاد اللعبة كتبان ساهله، ولكن خاصها التركيز ديال بصح. غادي نوريهم القرد على حقيقته. يلا بشوية، ركز مزيان. قربات، يا ربي تنجح. درتها، قلتها لكم، انا هو. ويلي صافي مشات قرعه، انا نخلصها. والخوت شوفوا هذا النشاط، هاد الموسيقى كتحيد العيا والتخمام. نسيت قرعه ونسيت كل شيء. هذه هي الطاقة ديال بصح. شوفوا وليت معاهم في الفرقة. خاصني غير نتعلم ليهم مزيان. شوفوا شكون جاي يورينا الفن. اجي لهنا باكيكو، اليوم انت هو المعلم وحنا غادي نتبعوك. شوفوا شكون رجع مايسترو، واخا ما شادينش نفس ال rythme، المهم هو النشاط. يلا طلعوا النيف. عطيت الجهد ديالي كامل، المايسترو صافي طحكاو. تصفيقه حارة عافاكم. بارك الله عليك باكيكو. نطيها بصح ولكن سخفتي. شرب هاد الماء يبرد عليك العظام. شكرا المعلم. صافي ال batterie ديالي خوا. شحال هادي وانا كنتمنى نجي لمراكش، ساعة شوفوا الصدفة جابها الله فابور. ايوا عايشه مسكين، راه كلشي ديال الله. مراكش بالليل حمقه، ليلها علام. شوفوا الحلاقيه نايضين، والله احسن ليلة كندوزها في حياتي هي هادي. واخا انا عيان مكاين غير النشاط حتى الصباح. خوتي ما غاديش تيقوا شنو وقع قبيلة. واحد لحنش هرب لمولاه والسيد عيا ما يقلب عليه، وانا ندور مورا ديك الحلقة ونلقاه قبضت عليه من راسو ورجعتو ليه. شفتو الحكمة ماشي هي غير تجي وتقول انا قرد. خوتي صافي سلات الحفلة، خاصني نمشي نقلب على شي قنت نرتاح فيه حتى الغدا ويحل الله. راني صافي تقاديت، ما بقى فيا ما يتشاف. عطيت الجهد ديالي كامل في ديك الشطحه. صباح الخير. شوفوا هاد الجنة الزرقاء، ماشي بحال مراكش اللي شفت البارح. هنا كاين واحد الهدوء غريب وزوين. والخوت شوفوا السيد كيفاش كيطيروا في السماء. هاد الفطور حسن من 1000 بنانه. هادشي سميتو المسمن. السلام عليكم صاحبي، كي داير؟ لاباس عليك؟ عطيني بنانه. هذا عارفني قرض. واخا شريف قلبتيني، ولكن راه ما عنديش دابا باش نكون معاك صريح. دابا والخوت هذا ما كيتفاهمش، منين غادي نجيب ليه البنان دابا انا؟ ورطة هادي، داك الفرخ غادي يصدق فيق الرياض كامل بالصداع. خاصني نلقى ليه بنانه دغيا قبل ما توقع شي فضيحة. جبتها. شفتوا الخدمة ديال المحترفين؟ دابا خاصني نرجع نزرب قبل ما داك الفرخ يصدق داير لينا شي شوية ديال بصح. ها هي الفدية، كنتمنى يسكت دابا ويفكنا من هذا الصداع. بغيت اتاي. كيضحك عليا هذا اتاي. لا لا لا، هادشي حماض بصح. كنجري في الزناقي بحال شي هبيل على قبل بنانه، وفي الاخير لا حالية. ودابا باغي اتاي سخون كي الخوت شوفوا هاد المعلم حبه بحبه بلا زربه بلا والو، وانا قبيلة تعصبت على فرخ. بصح الصبر هو كل شيء في هاد الدنيا. معلم عنده الصح، هادشي ديال الصبر وديال الخاطر ماشي غير اجي ورسم، كل خطوة خاصها تكون محسوبة. الخوت شوفوا ماشي بحال داكشي ديال المعلم، ولكن حتى انا عندي ما نقول في الصبر. هذه هي البداية ديال النهاية. صافي داها المش، ما بقى لا فن لا والو. تسناو خوتي. شوفوا انا في وسط مراكش وغادي في الكاليتشي. هادشي بحال الافلام، كنحس براسي بحال شي سلطان صغير. عاش المغرب ديما الفوق. نموت على بلادي يا وليديه. ها وليدي، النجمة بالسما، الراية مغربية. ها وليدي. وشوفوا شوفوا على كوتشي واقف هنا، انيق ومبرمع بحال شي لوحة فنية. فكرتني في واش كنت راكب فيه قبيلة. وصلنا من هنا كيبدا عالم اخر. قالوا لي هادو هما الاسواق ديال مراكش، بحال شي متاهه ديال الكنوز. هكا ولدي ذوق حلاوة مراكش بالصحة والراحة. شرب هادي وغادي تفهم لغة الحجر والطيور. هذا سر الصحراء. لغة الطيور. انا كنفهم لغة وحده، لغة البنان. اعطيني بنانه نفهم لك كل شيء. خوتي شوفوا هادي شراب الحكمة. الحكمة الحقيقية ديالي انا هي بنانه تكون صفرة مزيان. والخوت شفتوا معايا هاد الرحلة كاملة من طنجه حتى لهنا. بغيت نعرف منكم بصراحة شنو عجبكم اكثر، واش الضحك والكوميديا ولا vlog السفر والاستكشاف؟ شكرا حيت تفرجتوا معايا. ما تنساوش تخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات. تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.